السلام عليكم. مع بداية الحرب بين روسيا وأوكرانيا، لقيت كتير من محللي السوشيال ميديا بيقولوا إن روسيا هتستغل إن أوروبا بقت قارة عجوز وهتحتلها بسهولة. الحقيقة إن أوروبا فعلا قارة عجوز ومعدل المواليد فيها منخفض ومعدل الأعمار مرتفع. بس الحقيقة كمان إن روسيا عندها أزمة مواليد أشد من اللي عند الاتحاد الأوروبي. ومع إن أوروبا قارة عجوز، بس الاتحاد الأوروبي عنده ميزتين متفوق فيهم بمراحل عن روسيا. الأولى هي إن الدول الاتحاد في المجمل دول غنية، وغناها ده بيشجع المهاجرين على الهجرة ليها، وبالتالي عندها قدرة على الأقل على تشغيل المصانع والمزارع. واللي منهم بيستقر وبياخد الجنسية بيبقى إضافة اقتصادية للاتحاد. وثانيا دول الاتحاد في الأغلب ثقافتها جاذبة للناس اللي جاية من دول فيها قمع وقهر وظلم وفقر، لأن الناس بتيجي وهي عندها تخيل لأوروبا المتحضرة المتمدنة اللي فيها عدل وخير وسلام، وحتى البقر بيلاقي اللي يدلعه. بينما روسيا على النقيض دولة فقيرة، فيها فساد تقريبا في كل حاجة، سمعتها في القمع وإعلام الصوت الواحد بل وتتبع المعارضين خارج البلاد وتسميمهم وقتلهم، خلي الغالبية مش بتفكر فيها كبديل على المدى الطويل ولا حتى على المدى القصير لو أمكن. في الأغلب بيبقى دراسة بس السؤال اللي كان محيرني هو إن من وأنا في ابتدائي كنا بناخد في المدرسة إن أوروبا عندها أزمة في عدد المواليد، وإنها بتحاول تتغلب على المشكلة دي بالميكنة الأوتوميشن وجلب العمال المهاجرين وتصدير الصناعات ذات العمالة الكثيفة للدول الفقيرة في أفريقيا وآسيا. هل بقى ممكن إن طالب في ابتدائي في مصر عارف إن دي مشكلة بتواجهها أوروبا بينما أوروبا نفسها مش عارفة؟ يعني هل اللي بيحطوا مناهج في مصر عندنا واصلين للدرجة دي؟ المشكلة مش في ألمانيا بس، يعني فنلندا مثلًا عندها نفس المشكلة، الدنمارك مثلًا رفعت سن التقاعد لفوق ال70 سنة. السبب الرئيسي هو إن الحكومة ما عندهاش فلوس تدفع معاشات لكل أرباب المعاشات لو كان سن المعاش 60 أو 65 حتى. بعد ما خلصت ابتدائي بسنين طويلة، صدقت الرؤية الثاقبة للإخوة في وزارة التربية والتعليم في مصر، وجالي عقد عمل في ألمانيا. ساعتها سافرت وشُفت بنفسي فعلًا المشكلة دي، بس كان حاجز اللغة مانعني من إن أنا أتكلم مع الألمان في الموضوع ده، لحد ما ربنا فتح عليَّ ودرست ألماني. في الكورس كان أحد الدكاترة اللي درسوا لي اللغة عمره حوالي 70 سنة، كان بيتكلم في النُص عن أزمة المواليد وبيقول إيه: "أنا عملت اللي عليَّ، جِبت ولد وبنت، يعني الأزمة دي أنا مش مقصّر فيها." بس كشخص سخيف أنا يعني، قُلت له إن الحد الأدنى لاستمرار أي أمة هو إن كل زوجين ينجبوا على الأقل طفلين ونُص، يعني كل 10 أزواج يخلّفوا 25 طفل، مش 20. قال لي: "عندي أصحابي عندهم 3 و4." قُلت له: "طب وأولادك بقى كل واحد فيهم عنده كام عيّل؟" سخيف جدًا يعني. قال لي: "دي اختياراتهم الحقيقة ما ليش دخل فيها." هو إجابته سليمة، بس واضح إن كل واحد في أولاده عنده أقل من طفلين. ده كان بداية نقاشات كتير جدًا مع ألمان رجالة وستات، سواء من الشغل أو من دوائر تانية، عن سبب عزوفهم أو عزوفهن عن الإنجاب أو إنجاب أكتر من عيّل. قبل ما أسترسل، في ألمانيا تكلفة تربية طفل مش عالية مقارنةً بدول زي إنجلترا مثلًا أو أمريكا، اللي الأهل فيها بيفتحوا حساب ادخار للطفل أول ما يتولد عشان يقدر يدفع مصاريف الجامعة أو ياخد ديون للجامعة تكون قليلة. وهارجع للنقطة دي بالتفصيل بعدين. العامل المشترك بين الرجالة كان الخوف من الارتباط الدائم بواحدة ممكن بعد كده تخونك وما تبقاش عارف ابنك ده فعلًا ابنك والّا لأ. طيب وليه التشاؤم وسوء الظن ده؟ الحقيقة هو مش سوء ظن، يعني الخيانات الزوجية منتشرة فعلًا. آخر إحصائية بتقول إن 19% من حالات الارتباط طويل المدى بتحصل فيها خيانة على الأقل مرة واحدة من أحد الطرفين، وإن 59% من اللي بيُقع في الخيانة مرة بيكررها. فلمّا تقول لصاحبك الألماني طب ما الرجالة كمان بيخونوا، هيقول لك آه، بس أنا يعني بابقى عامل احتياطي عشان ده ما ينتجش عنّه طفل. هو الرد مقنع جدًا الصراحة يعني، اللي هو طب ما تحسن الظن باللي مراتك بتخونك معاه. أو يرد الرد التاني بقى ويقول ما دي مشكلة تانية، يعني هي لو كشفتني وأنا باخونها وهي مراتي هتطلّق منّي وساعتها أنا ماديًا هازعل، بينما لو قفشتني وهي girl friend فعادي يعني آخرها هتمشي وتسيبني، ده لو ما كانتش معتمدة ماديًا عليّا فهتضطر تقعد، يبقى على إيه بقى أتجوّز؟ العامل المشترك بين الستات أو البنات كان مختلف، كان الخوف من إنها تتدبّس في إنها تربّي الطفل لوحدها بعد أمّا صاحبها يسيبها ويخلع. يعني حتى لو عرفت تثبت أبوته للولد والولد اتكتب باسمه، الحكومة مش هتقدر تجبره على أي حاجة أكتر من إنه يدفع جزء من دخله للأم. وخلّيني أوضح لك معلومة جانبية، في ألمانيا ممارسة الجنس مسموحة قانونًا من سن 14 سنة، والبنات بتبدأ في السن ده تاخد حبوب منع الحمل، وأحيانًا الأمهات أو الآباء هم بنفسهم اللي بيجيبوا للبنات الحبوب ديّة، عشان لو عكِّت ما تتدبّسش وتدبّسهم معاها في طفل ما حدش عارف مين أبوه. مسألة إن أم تتدبّس في تربية طفلها لوحدها دي ليها اسم في ألمانيا هنا اسمها Alleinerziehende Mutter، ترجمتها الحرفية هي الأم التي تربي وحدها. نسبة الأطفال تحت 18 سنة اللي هو تعريف سن الطفولة هنا، اللي عايشين مع أم وبدون أب أكتر من 16% من الأطفال، ده الإحصاء الرسمي هتلاقيه في صندوق الوصف. خُمس الأمهات في ألمانيا مربيات وحيدات.
لاحظ إننا بنتكلم بس عن الحالات اللي بيحصل فيها حمل وما بيحصلش إجهاض. هنا في ألمانيا الإجهاض مسموح بدون شروط لحد الأسبوع ال14، وبعدها مسموح لو الأم ادعت إن هو كان نتيجة لعملية اغتصاب، بغض النظر عن تصديق الشرطة للرواية أو إنهم يلاقوا الجاني أو لأ. سنة 2018 كان في أكتر من 100,000، والله أكتر من 100,000 واحدة ست عملوا عمليات إجهاض. المهم إن بعد توحيد ألمانيا سنة 93 الحزب المسيحي الديمقراطي علشان يقلل من عمليات الإجهاض شوية عمل قانون يمنع الدعاية لعمليات الإجهاض، يعني مفيش طبيب ينفع يعمل إعلان لنفسه ويقول أنا بقدم خدمة الولادة والإجهاض، ما ينفعش. القانون ده فضل ساري لحد إمتى بقى يا مؤمن؟ لحد يوم الأربعاء التاسع من شهر مارس لعام 2022. أي نعم، في عز الحرب اللي بسببها بقى في تخوف أكبر بكتير من قلة عدد المواليد. القانون اللي اتشال ده هيتم استبداله بقانون جديد يسمح بالنوع ده من الدعاية في العيادات الطبية وعلى المواقع الطبية المتخصصة. يعني الطبيب ينفع يحط على الويب سايت بتاع العيادة بتاعته إن هو بيقدم خدمة الإجهاض. عموما ده كان متوقع من حكومة مكونة من اليسار اللي بيرأس الحكومة والخضر، الشريك التاني في الحكومة، وحزب الديمقراطيين الأحرار اللي هو بيصنف إنه حزب يميني، بس هو يميني من ناحية المواقف الاقتصادية مش المواقف الأخلاقية. كذلك في أيرلندا كان في استفتاء من 3 سنين على السماح بإجراء عمليات الإجهاض في أيرلندا، توافق عليه بأغلبية أكتر من 66%، علما بأن أيرلندا هي تاني أعلى دولة في الاتحاد الأوروبي في عدد المواليد بعد فرنسا، مع الأخذ في الاعتبار أن أكتر من ربع المواليد في الاتنين أيرلندا وفرنسا هم مواليد لأمهات غير فرنسيات ولا أيرلنديات، أمهات من مهاجرين. فإذا كان ده تصرف الحكومات في دول عندها أزمة في المواليد، وكمان في وقت الكل حاسس فيه إن الحرب بتقرب له، تلاقي الحكومة الألمانية بتتصرف بالطريقة دي. فتفهم ليه إن أنا كطالب ابتدائي في مصر كان عندي إدراك للمشكلة، بينما السياسيين الألمان بيتخذوا سياسات متخبطة بالطريقة دي. طبعا بعد ما الأم تبقى مربية وحيدة هتظهر عندها مشاكل تانية، زي إنها هيبقى صعب عليها إنها تلاقي حد يتجوزها في مجتمع الزواج فيه أصلا نادر من الستات اللي مش مخلفين، والرجالة مش عاوزة تربي عيالهم هم، هيجيبوا كمان واحدة معاها عيل يربوه، فضلا عن إنه هيبقى مسيء لصورتها لو هي مش عارفة أصلا مين أبو الواد. هيبقى صعب عليها كمان إنها تلاقي شغل تصرف منه على نفسها وعلى طفلها، لأن هي أساسًا محتاجة تقريبًا وقتها كله لرعاية الطفل، فكتير منهن بيضطروا يعيشوا بعد كده في علاقات قصيرة المدى فقط لإشباع الرغبة، والعمل في أعمال متدنية، يعني طموح وظيفي محدود، على الأقل لحد ما الطفل يبدأ يدخل الحضانة أو المدرسة. نتيجة للموقف البشع ده، الستات بتقرر إنها تتجنب مخاطرة إنها تبقى مربية وحيدة، والرجالة بيقرروا يتجنبوا إن هم يتدبسوا في خسارة مادية كبيرة أو في إنهم يربوا طفل مش من صلبهم، فنتج عن كده انخفاض شديد في أعداد المواليد. عشان بس تبقى متخيل مدى الأزمة، فبعد انتهاء الحرب العالمية التانية اللي اتبقى من الشعب الألماني هم اللي بدأوا يقوموا ألمانيا من أول وجديد، ولأن كتير من الرجالة ماتوا في الحرب أو اتاخدوا أسرى، فكان جزء كبير من عمل إعادة البناء من مسؤولية المرأة. الفرق إن ساعتها ألمانيا كانت دولة شابة جدًا، فكان الرجالة والستات عندهم صحة تسمح لهم يشيلوا الطوب ويفضوا الشوارع من بواقي العمارات المهدودة ويعيدوا البناء ويشغلوا المصانع. تخيل بقى لو الحرب وصلت ألمانيا النهارده والشباب القليل أصلًا دخل الحرب، بغض النظر عن مين هينتصر، هيبقى إيه شكل الأمة الألمانية بعد الحرب أو الأمة الأوروبية عمومًا. ومن غير تخيُّل، يعني الواقع اللي حاصل دلوقتي هو إن الدولة محتاجة تجيب كل سنة مئات الآلاف حرفيًا مش مجازًا من العمالة الشابة عشان المصانع تفضل شغالة، وبالتالي بتزوّد دخل الدولة والعاملين فيها بيدفعوا ضرايب، وبالتالي الضرايب دي تسمح للحكومة إنها تدفع المعاشات. فلو لأي سبب ألمانيا بقت مهددة بالحرب تهديد مباشر، ولحد وقت تسجيل الفيديو ده هو مش تهديد مباشر، فساعتها العمالة الأجنبية طبعًا هترجع بلدها، مش بلدهم، وساعتها الحكومة هتبقى وقعت كارثة لحظية من قبل حتى ما تبدأ الحرب، مش هتقدر الحكومة تكمّل دفع المعاشات. المهم إن طبعًا الدولة ما قعدتش ساكتة وهي شايفة سرطان قلة المواريد بياكل في رئة الشعب كده، فالدولة قررت تتدخّل وتقدّم للناس سوايل دافية تهدّي بيها الكُحّة. الدولة قررت إنها تقدّم دعم مادي للأم المربية الوحيدة وتدّي لأطفالها أولوية في الحضانات ومسكنات من النوعية ديّة يعني. الدولة كمان قررت إنها تدّي للأبوين فلوس مقابل عنايتهم بالطفل اسمها Kindergeld، ولو الأبوين منفصلين فالفلوس دي بياخدها الطرف اللي معاه الأطفال، في 90% من الحالات بتبقى الأم. بالإضافة لكده لو الأب والأم قرروا يشتروا بيت، فالدولة كانت بتدعمهم بمبلغ 12,000 يورو عن كل طفل، بس الموضوع ده اتوقف في مارس السنة اللي فاتت، سنة 2021. وكمان في إعفاء ضريبي كامل على جزء من الدخل عن كل طفل، لحد ما الطفل ده يبقى عنده 18 سنة، والزواج نفسه من أسباب تخفيض الشريحة الضريبية. يعني طبعًا تلاحظ إن هنا إنها إغراءات مادية كلها، عشان الحياة الأسرية تستمر، ويشجعوا الناس إنهم يخلفوا أطفال، لكن ما فيش علاج حقيقي للأسباب اللي معروفة للكل.
ما فيش علاج حقيقي لمشكلة التفكُّك الأسري اللي وصلت إن الأسرة نفسها بقت عبء بلا فائدة ولا حتى فائدة نفسية للآباء على المدى الطويل، لإن الأبناء كده والّا كده مش هيكلّموا آبائهم بالسنين، ويمكن ما يزورهمش غير مرّة كل 4 أو 5 سنين. طبعًا هو الموضوع مش متساوي في كل ألمانيا، في بعض المناطق في الريف الأهل بيبقوا عايشين مع بعض أو بيزوروا بعض بانتظام، لكن في الأغلب في ألمانيا إنّك تسأل حد ألماني آخر مرّة زُرت أهلك إمتى، فيقول لك من سنتين، فده عادي، ده كده راجل يعني بَرّ بآبائه بيروح يزورهم بانتظام. واللي بيزورهم بانتظام أوي فعلًا يعني، ده اللي بيزورهم مرّتين في السنة، في راس السنة وفي شم النسيم. ما فيش علاج حقيقي لمشكلة تسليع المرأة في الإعلانات وعلى أغلفة المجلات. هنا مجلات للكبار فقط معروضة في البنزينات عادي وفي المحلات على الأرفف، ولمّا عضو برلمان متشدد قرر يحارب الظاهرة دي، قدّم طلب بقانون متشدد جدًا إن المجلات دي لازم تتحط على أرفف عالية عشان الأطفال ما يشوفوهاش. مرّة مديرة مدرسة منعت بنت من الدخول عشان لابسة جيبة قصيرة جدًا micro jib. فالدنيا اتقلبت عليها، الدنيا حرفيًا مش ألمانيا بس، يعني كان في حملة شديدة جدًا على تويتر ضد المدرسة دي لحد أمّا هي اعتذرت. أهم حاجة هي ثقافة الجسد الحُر، بمعنى إن أنا أعمل في جسمي اللي أنا عاوزه، لإن أنا الإله اللي بيقرر يعمل إيه، والحكومة بتمُط في تعريف إيه هو جسمي ده. ما فيش علاج حقيقي لمشكلة إن العلاقات العابرة أو قصيرة المدى بقت تتشاف إنها cool ودليل على إن الشخص مرغوب، سواء كان راجل كل يوم بينام مع واحدة، أو واحدة كل حفلة أو خروجة بتجيها مع واحد جديد. بدل ما دي تتشاف كمنقصة إن الشخص ده مش مخلص ولا متحمل المسؤولية. مفيش علاج لمشكلة الإسراف في شرب الخمرة ولا مشكلة البغاء المقنن وغير المقنن طبعا. كملحوظة جانبية، البغاء بقى مقنن في ألمانيا باعتباره تقديم خدمة، نشاط خدمي يعني، سنة 2002 حكومة جيرهارد شرودر اللي هي برضه من الحزب اليساري SPD اللي حاكم ألمانيا دلوقتي. بس حتى مع تقنين الدعارة الحزب أنهى فترة حكمه لألمانيا سنة 2005 وهي فيها أكبر عدد من العاطلين في تاريخ ألمانيا كله، 5 مليون عاطل. سبب بقى من أسباب انتقاد ورفض أي كلام عن أهمية ودور الأسرة في بقاء المجتمع عن طريق الإنجاب وتحسنه أخلاقيا بالتربية، هو إن الحزب النازي كان بيتبنى السياسات دي ويحض عليها، وهتلر شخصيا كان بيعمل مدارس للنساء تتعلم فيها أصول التربية وبعض الحرف الهامة داخل المنزل زي الخياطة والطبخ. كذلك في حكم حكومات اليسار أي كلام عن دور الدين في المجتمع بيعتبر رجعية وتخلف ولا يؤخذ بعين الاعتبار. فإحنا هنمنع أي حد يدعو للدين كحل لأزمة بقاء المجتمع أصلًا، لأننا صنعنا دين جديد مركزه الفرد مش الإله ولا المجتمع ولا أي رابطة تربط أبناء المجتمع ببعضه. وطبعًا زي ما قلنا في أول الفيديو، ده بيؤدي بالضرورة للحلول ال3 اللي كلنا كنا عارفينها كطلبة ابتدائي في مصر في التسعينات من القرن اللي فات. والجزء المهم فيها لمتابعي القناة هو جزء الهجرة. والهجرة الأخيرة لأوروبا من أول سنة 2015 وبالتحديد لألمانيا أدت لنمو يمين متطرف معادي للهجرة عمومًا وللمسلمين خصوصًا. بس اليمين وحكايته مع المهاجرين وتأثير هجرة الأوكرانيين الأخيرة على موقف اليمين المتطرف ده وعلى المهاجرين القدامى تحديدًا، فده موضوع الفيديو القادم بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.